Si, là ودرا شنيا يحكي بالفرنسي. Si ou si pour si là si pour si là si pour si là. Si ترى شنو هي، شنو هو المستوى هذاك؟ شنو هو هذاك؟ وقالك الفتاة عليا أنا، قالك الفتاة ما تفقه شيء في السياسة. كي يفقه هو يزي فيه البركة. هذاك راهو c'est la lumière نتاع قيس سعيد، هذاك ال top نتاعهم، عارفهم الكل هذاك شفتر. هاي والله عارفهم الكل، هذاك النابغة اللي فيهم. متطوع قالك. اسمع، فما حاجة مخطرة برشا، c'est une secte، راهو c'est une secte جماعتهم. وكيفاش دولة تحترم نفسها، رئيس جمهورية يحترم نفسه، ما عندوش ناطق رسمي، كل مرة يخرج لنا واحد من ال secte هذيك ويبدا يحكي ويفسر في المشروع نتاعو. راهو هذايا قالت الأخرى فعل موحش ضد الدولة، راهو تشليك للدولة. شنو هو c'est exprès؟ علاش؟ هذوكم ما يمثلونيش. خبيث خبيث. مش ما لا ما نعرفش، ما هم صحيتك برافو عليك، malsain صحيت malsain، هذيك هي. ماهوش معناتها ماهوش كيفاش نقول لك، نيته ماهيش صافية و c'est une mauvaise foi، معناها ما عرفت، ما يعطيكش الحقيقة، معناها يعمل لك هكاكا تمويه، ومن بعد إذا كان فازة ما مشيتش يقول لي خاطيني مش أنا وما يمثلونيش ومانيش أنا هكاكا، وفهمت؟ Si là ودرا شنيا يحكي بالفرنسي. Si ou si pour si là si pour si là si pour si là. Si ترى شنو هي، شنو هو المستوى هذاك؟ شنو هو هذاك؟ وقالك الفتاة عليا أنا، قالك الفتاة ما تفقه شيء في السياسة. كي يفقه هو يزي فيه البركة. هذاك راهو c'est la lumière نتاع قيس سعيد، هذاك ال top نتاعهم، عارفهم الكل هذاك شفتر. هاي والله عارفهم الكل، هذاك النابغة اللي فيهم. متطوع قالك. اسمع، فما حاجة مخطرة برشا، c'est une secte، راهو c'est une secte جماعتهم. وكيفاش دولة تحترم نفسها، رئيس جمهورية يحترم نفسه، ما عندوش ناطق رسمي، كل مرة يخرج لنا واحد من ال secte هذيك ويبدا يحكي ويفسر في المشروع نتاعو. راهو هذايا قالت الأخرى فعل موحش ضد الدولة، راهو تشليك للدولة. شنو هو c'est exprès؟ علاش؟ هذوكم ما يمثلونيش. خبيث خبيث. مش ما لا ما نعرفش، ما هم صحيتك برافو عليك، malsain صحيت malsain، هذيك هي. ماهوش معناتها ماهوش كيفاش نقول لك، نيته ماهيش صافية و c'est une mauvaise foi، معناها ما عرفت، ما يعطيكش الحقيقة، معناها يعمل لك هكاكا تمويه، ومن بعد إذا كان فازة ما مشيتش يقول لي خاطيني مش أنا وما يمثلونيش ومانيش أنا هكاكا، وفهمت؟ Si si là ودرا شنيا يحكي بالفرنسي، si si pour si là، si pour si là، si pour si là. Si ترى شنو هي، شنو هو المستوى هذاك؟ شنو هو هذاك؟ وقال لك الفتاة عليا أنا، قال لك الفتاة ما تفقه شيء في السياسة. كي يفقه هو يزي فيه البركة. هذاك راهو c'est la lumière نتاع قيس سعيد، هذاك ال top نتاعهم، عرفهم الكل هذاك شفتر. اي والله عرفهم الكل، هذاك النابغة اللي فيهم. متطوع قال لك. اسمع، فما حاجة مخطرة برشا، c'est une secte، راهو c'est une secte جماعتهم. وكيفاش دولة تحترم نفسها، رئيس جمهورية يحترم نفسه، ما عندوش ناطق رسمي، كل مرة يخرج لنا واحد من ال secte هذيك ويبدا يحكي ويفسر في المشروع نتاعو. راهو هذايا قالت الأخرى فعل موحش ضد الدولة، راهو تشليك للدولة. شنو هو c'est exprès؟ علاش؟ هذوكم ما يمثلونيش. خبيث خبيث. مش ما لا ما نعرفش، ما صحيتك برافو عليك، malsain، صحيت malsain، هذيك هي. ماهوش معناها، معناتها ماهوش كيفاش نقول لك، نيته ماهيش صافية و c'est une mauvaise foi، معناها ما عرفت، ما يعطيكش الحقيقة، معناها يعمل لك هكاكا تمويه، ومن بعد إذا كان فازة ما مشيتش يقول لي خاطيني مش أنا وما يمثلونيش ومانيش أنا هكاكا، فهمت؟ Si si là ودرا شنيا يحكي بالفرنسي، si pour si là، si pour si là، si pour si là. Si ترى شنو هي، شنو هو المستوى هذاك؟ شنو هو هذاك؟ وقال لك الفتاة عليا أنا، قال لك الفتاة ما تفقه شيء في السياسة. كي يفقه هو يزي فيه البركة. هذاك راهو c'est la lumière نتاع قيس سعيد، هذاك ال top نتاعهم، عرفهم الكل هذاك شفتر. اي والله عرفهم الكل، هذاك النابغة اللي فيهم. متطوع قال لك. اسمع، فما حاجة مخطرة برشا، c'est une secte، راهو c'est une secte جماعتهم. وكيفاش دولة تحترم نفسها، رئيس جمهورية يحترم نفسه، ما عندوش ناطق رسمي، كل مرة يخرج لنا واحد من ال secte هذيك ويبدا يحكي ويفسر في المشروع نتاعو. راهو هذايا قالت الأخرى فعل موحش ضد الدولة، راهو تشليك للدولة. شنو هو c'est exprès؟ علاش؟ هذوكم ما يمثلونيش. خبيث خبيث. مش ما لا ما نعرفش، ما صحيتك برافو عليك، malsain، صحيت malsain، هذيك هي. ماهوش معناتها ماهوش كيفاش نقول لك، نيته ماهيش صافية و c'est une mauvaise foi، معناها ما عرفت، ما يعطيكش الحقيقة، معناها يعمل لك هكاكا تمويه، ومن بعد إذا كان فازة ما مشيتش يقول لي خاطيني مش أنا وما يمثلونيش ومانيش أنا هكاكا، فهمت؟